ايوا لا سمح فيك، حنا راه حنا ما لناش كنديرو هنا، كنلعبوا مع وسام. Hi الياس. السلام عليكم، كي دايرة؟ الله يحفظك خويا. الله ينورك اختي، كي دايرة شوية؟ كي غادا شوية مع الوقت؟ مقلقة الياس، سمح لي الزلال. فين عايشه؟ في تيفلت. ايوا اش غنقول لك، انا ما فهمتش هاد الكلمة ديال الزلال شنو كتعني والله ما، ولكن زعما تقدر تشرحي لي. Ex خطيب ديالي. زعما واش خطيبك ولا زعما دايرين هاد العدول، دايرين هاد العدول الخطوبة؟ دايرينها. ايوا صافي، اذا خطيبك ماشي ديك الكلمة ما فهمتهاش. ايوا لا سمح لي، ما سمح فيك، حنا راه حنا ما لناش كنديرو هنا، كنلعبوا مع وسام، حنا راه مسالين، حتى حنا راه مالكي. دابا انا خصني نفقسو، خصني دابا شي راجل احسن منه، هو ما صدقش. شحال كان فيه في الطول؟ هو طويل ولكن اللوبيه. لا ما تقوليش هذا الهضرة على الرجل المغربي، والله والله العظيم. دابا كون قلت انا كون راه ناضوا لي الجمعيات، دابا راه الرجال ما مسالينش، ما ملاهين دابا مع النفقة ومع الطريطات والضو والماء، ما ملاهينش يديروا جمعيات. دابا خاصك تدير بال راسك، وانا درت لك abonner. الله يحفظك اخويا الياس. امتى غتجي لشي مدينة من غير تيفلت؟ انا كل نهار في مدينة كنضحك معاك. لا ماشي قبل، لا لا الياس لا.